اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عالسلامة، مرحبا بكم معنا اليوم باش نعملوا مع بعضنا بسكوي ساهل وفيه مكونات خفاف نضاف. هنا عندنا كعبتين عظام، وهنا عندنا النوتيلا وفرينة. تو على كعبتين عظام باش ناخذ زوز مغارف نوتيلا. هذه المغرفة الأولى، يكونوا مليانين بالقدا. هذه المغرفة الثانية، تو نخلطو بالقدا، نحركو مليح. هي لهنا الشوكولاتة بليده شوي، ترى الدنيا باردة، هذاك علاش جامدة الشوكولاتة. هاكا شفتوها كيفاش ولات هذيك نوتيلا وعظم هكاها. هنا باش نحط شوية ماء عطرشيه، بسم الله، ونخلطو. وتوا نبداو نحطو في الفرينة بشوي بشوي. الفرينة راني ما نعرفش قداش الكمية، تنجم توصل 500 غرام، تنجم اقل تنجم اكثر، انت ونوعية الفرينة اللي عندك. بالنسبة للفرينه اللي عندي انا راهي فرينه متعددة الاستعمالات، يعني تنجم تقد بها خبز، تنجم تقد بها حلو. صفر صفر هذيك zéro zéro. بسم الله. بشوي بشوية نكملوا نخلطو لكم ونشوف. هكا راهي مازالت طرية، باش نزيدوها شوية فرينه. بسم الله، شوي بشوي نحطولها. لهنا باش نستغنوا على ال fouet ونقدو باليد. هكا شفتوها، ما تخلوهاش يابسة برشا. شفتوها كيفاش تولي هاك ما شاء الله. توا باش نخلوها ترتاح شوية. شفتوا كيفاش ماهيش يابسة وماهيش طرية. خلوها ترتاح، نصيف ساعة ربع ساعة، فما حتى مشكل. هاك رجعنا لكم تو بعد ما ارتاحت شوي باش نبدو نشكلو فيه. هاو اخترت الاشكال هذم، وانتم اعملوا اللي تحبوا. فما هذه زاده من غير، هاو الشكل اللي قاعدة نقد فيه بهذه، وهذه عادي. لهنا بعد ما نحطيناها نعمل لها هكا الكعبة، ساعدوها. هذوما اذا عندكم pépites chocolat تحطوا، والا شوية fruits secs اللي تحبوا. وهذوما البسكويت نتاعنا حضروا. اللي يحب يحط معجون، عسل، ما نعرفش اي حاجة تنجموا تحطوها غادي، والا تخلوهم شايحين هكا.